أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة الشيخ، يوجد رجل لا يصلي ويستعمل المخدرات وليس له عمل ومتزوج، وزوجته تقول يهديه الله كما هدى غيره، ما هو واجب والده نحوه وزوجته؟ نعم. الذي لا يصلي سواء يستعمل المخدرات أو لا هو كافر، كافر مثل اليهود والنصارى أو أشد، لأن اليهود والنصارى يمكن إقرارهم على دينهم بالجزية مثلا، لكن الذي لا يصلي وهو كان مسلما هذا مرتد، لا يجوز إقراره ولا يجوز أن يبقى على الحياة، بل يؤمر بالصلاة، فإن صلى فذاك وإلا وجب قتله مرتدا. هكذا أحكام المرتد كما ذكر العلماء رحمهم الله في كتبهم. ويجب على زوجته أن تفارقه الآن، ولا يحل له أن يجامعها، ولا يحل لها أن تمكنه من الجماع، بل ولا من التقبيل، بل ولا من الخلوة بها. يجب أن تفارقه الآن ما لم يرجع إلى الإسلام. ولتعلم أنها إذا مكنته من نفسها فهي كما لو مكنت رجلا أجنبيا، نسأل الله العافية. فالواجب عليها الفرار منه كما تفر من الأسد. وقولها إن الله يهديه كما هدى غيره هذا ليس بمستحيل، لكن الإنسان ما له إلا الشيء الحاضر الآن، والمستقبل له الله ما نعلمه. ثم إذا كان تقول إن الله يهديه فليكن الآن. هو إذا هداه الله ورجع إلى الإسلام فهي زوجته، لكن إن بقي مصرا على ترك الصلاة فليست زوجة له. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك.